بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم خواتاتي معايا في القناة، ان شاء الله تكون اموركم بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم واحد العصير سهل بزاف، اقتصادي، بمكونات بسيطة، كيجي لذيذ اخواتي. المكونات ديالو ساهلين بزاف بزاف، والقوام ديالو والمذاق كيجي رائع. ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم اخواتي. هذا العصير ال avocat بدون avocat، عصير اقتصادي بدون حليب وبدون فواكه، ولكن المذاق ديالو كيجي لذيذ بزاف بزاف، وطريقه التحضير ديالو سهلة. ان شاء الله تقدموا اخواتي لعائلتكم في الفطور ديال رمضان، كيكون جد رائع ومغذي، والطريقة ديالو سهلة بزاف، والمكونات ديالو بساط، وحتى الشكل ديالو كيجي رائع ومنعش. بسم الله على بركة الله. غندوزو المقادير. بالنسبة للمقادير، عندي هنا ثلاثة القرعات كما كتشوفوا معايا على هذا الشكل هذا، كيكونوا صغار اخواتي كما كتشوفوا معايا. عندي هنا واحد دانون اولا ياغورت بالنكهه ديال ال pistache من فئة 110 غرام. عندي ثلاثة المعالق ديال السنيده والسكر حسب الذوق. عندي واحد الفرماجه مربعه كيري، وعندي هنا نصف لتر اللبن. اخواتي يمكن لكم تعوضوه باللبن المعلب، انا هنا عندي اللبن ديال العبار على حسب الذوق ديالكم. المهم باللبن كيجي هذا العصير رائع، كيجي القوام ديالو خاثر بزاف وكيجي لذيذ كما كتشوفوا معايا ديال المكونات. وغندوزو لطريقه التحضير اللي هي بسيطة. غناخذوا ديك القرعة، كنغسلوها مزيان وكنقطعوها على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، يا كنبخروها او نفوروها يا كنسلقوها. المهم غير داك الماء ديالها خصها تنشف منه تماما. صافي، كنخليوها حتى كتبرد على هذا الشكل هذا، وكنديروها في الكاس ديال الخلاط، كنزيدوا عليها دوك المكونات. ويمكن لكم تعوضوا السنيده بالعسل الطبيعي اخواتي، كيجيكم هكا كيجيكم احسن وصحي. صافي، كنضيف ديك القرعة، كنزيد عليها السنيده، كنزيد كيريه ولا ديك فرماج مربع، وكنزيد عليها دانون اولا الياغورت ديال بنكهه ال pistache، هكا باش نبقاو في النكهة ديال ال avocat. كيجي رائع هذا العصير، لذيذ بزاف واقتصادي وسهل، وحتى المذاق ديالو كيجي لذيذ بزاف، ما كتجيش فيه المذاق ديال القرعة اخواتي. صافي، هنا غنضيف عليه اللبن هكا صافي، وكنطحنوه بطريقة سهلة بزاف وبالزربه كيوجد. صافي، هنا غنطحنوه مزيان حتى كيتطحن على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. صافي، كنصبوه في واحد الاناء بهذا الشكل، كيكون القوام ديالو خاثر، حتى اللون ديالو كيجي رائع اخواتي، والمذاق ديالو لذيذ بزاف. انا درت معكم هذه الكمية، يمكن لكم الا بغيتو تضاعفوا الكمية اكثر تضوبلوا المقادير اخواتي. بالنسبة لهذه الكمية ديال نصف لتر ديال اللبن اخواتي كما كتشوفوا معايا على هذا الشكل هذا، كيجي رائع كما كتشوفوا، القوام ديالو خاثر، المذاق ديالو رائع، بطريقة سهلة ومغذي. ان شاء الله تقدموه في الفطور ديال رمضان هكا بهذه الطريقة كما كتشوفوا معايا. القوام ديالو خاثر بزاف وكيجي لذيذ، ما كيعرفوش راه فيه القرعة اخواتي الا لا قلتوها لهم، لانه كيجي لذيذ بزاف بزاف. ان شاء الله تجربوه اخواتي وينال اعجابكم. ما تنساوش الا كنتو اول مرة تشاهدوا القناة تفعلوا الجرس وتابوناو عندي باش يبقى يوصلكم الجديد باذن الله. خليتكم على خير، السلام عليكم.